تعال تفضل معنا. معايا الدكتور أحمد، دكتور تغذية. الدموع هبط من عيني بكلامك، الدموع هبط من عيني والله. سبحان الله، الكلمات حلوين. إنسان طيب، إنسان لو يعمل مع لله تعالى تعطي النصائح الإنسان. تمشي الطبيب تعطي 80 جنيه ولا 76 جنيه ولا كثير. كاين الناس اللي فقراء ما عندهمش أي حاجة، ولكن إنسان طيب تقول هذه المهمة، ربي يعطيك الخير، ربي رزقك، ربنا يسعدك. بس يا دكتور، أنت أنا شفت المقاطع بتاعتك، حاجة لازم الناس تشوفك، ولازم الناس تعمل مشاركات للناس اللي ما عرفوش في الأكل عشان يستفيدوا، لأنك أنت بتفيد ناس كتير. بس يا دكتور، أنت أنا شفت المقاطع بتاعتك، حاجة لازم الناس تشوفك، ولازم الناس تعمل مشاركات للناس اللي ما عرفوش في الأكل عشان يستفيدوا، لأنك أنت بتفيد ناس كتير. عايزين نتواصل معاك دايما يا دكتور، بالله عليك. مبسوطين جدا جدا، قسما بالله، إن إحنا اتواصلنا معاك واتكلمنا معاك. ربنا يبارك فيك. جليل منك. جو بقى يعني كده، النهارده هدعي لك وانا في الحرم دعوه من القلب، من جوه القلب. الناس اللي تعبوا في تربيتك والناس اللي خلوك كده، وانت شخصك كملت على المسيره ديت، انت راجل محترم وتستاهل ان الواحد يدعي لك في قلب الحرم وهو جنب رسولك كده بيدعي لك. اتشرفت بيك كتير والله اتشرفت بيك كتير. الله يسعدك، ربنا يحفظك، الله يكرمك، ربنا يبارك فيك. والله العرب بيسجلوا الحلقه دي ازاي؟ لسجلها اكيد الفيديو ده هيبقى متسجل. لا هخليه، مش همسحه. والله انت احلى حاجه النهارده حصلت لي، اقسم بالله. كنت قاعده حزينه، فالحمد لله دخلتك بالدنيا كلها. دكتور احمد كardeşimiz çok efendi ve dürüsttür. Görevini sağlıklı bir şekilde hastalarını takip etmektedir. Kendisinden memnunuz efendim. Tanıştığımız sürece efendi ve dürüst bir arkadaşımızdır. Kendisine saygı ve sevgiyle seviyorum ya. Allah. Abi tellak gitti mi lakin? هنا صدق حلمي وبدأ، قالوا عني زمان موهم بيضيع وقت. لا يوم سلم ولا استسلم، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقت. هنا قلبي من جوا ده اللي بيديني القوة، في طريقي مشيت واديني ثبات. من هنا قررت بعد ما فكرت امشي عالصعب، وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمة كان خوفك منه ملوش لازمة، واديك عالصعب قدرت. واللي زمان ضحكوا عليك شوفهم دلوقتي بيداروا كسوفهم، ومراهنوا عليك تخسروا وكسبت. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. انا عندي ثقة بالنفس ومناعة ضد اليأس. انا ابن مصر، انا ضد الكسر، انا رافع راسي تملي الفوق طول العمر. انا ابن مصر، انا ابن مقدرش أعيش أبدا يوم غير وأنا حر.